جاي قدام ستة. انا روحي اقعدي هناك معاها، روحي روحي. روحي تابعي. لا هناك دافع. هاي وهان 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 هدول كلنا احفادنا. اتمنى لرب العالمين يطالع لي اولادي اللي بالغوطه ويطالعوا لي هدول اللي بالسجن واضب اولادي واعهم. لو اشحد من حب الله. شيء عند هدول العالم اللي بتشتغلي معهم؟ اخذت الزن عاد من الصبح. بدي اعمل خيمة مثل هي واقعد، خيمة مثل هيك واقعد اضب اولادي واقعد، والحمد لله مثل بيته الواحد ما بيلاقيك بنتي. يلا يلا.